الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يقول الحق وهو يهدي السبيل، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نتكلم عن القسم الثاني وهو قسم الانتحار. طبعا الخطبة مختصرة، وإلا الموضوع يحتاج إلى محاضرات حتى تتكلم عن أحكام الدماء في قسم الجنايات في الفقه الإسلامي وتؤصل هذه المعاني، لكن أردنا أن نقول كلمة وأجعلها في أعقابكم لعلها تنفعنا يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اعلم يرحمك الله إن قتل النفس، الإنسان اللي ينتحر يعني، في أسباب لهذه المسألة ولها مقدمات، ولها نتائج سيئة جدا على مجتمعنا. تعالوا ننظر أولا لأسباب الانتحار. ليه المنتحر ده بينتحر؟ أو ليه كده تتهون؟ أنا بعض من سمعت عنهم أنه قتل نفسه، ألقى بنفسه أمام قطار. طب ده الإنسان حينما يأتي عند القطار يقف يلتفت يمنة ويسرة ويخشى على نفسه، يقول لك القطار سيقطعني إربا ولا يستطيعون جمعي. فكيف هانت عليه نفسه وألقى بها أمام القطار؟ وآخر تحثى سما، وآخر ألقى بنفسه من فوق البرج، أو آخر ألقى بنفسه من فوق كبري، وآخر وضع مشنقة. إنا لله وإنا إليه راجعون. ليه؟ قال لك هذا المنتحر وصل إلى درجة كبيرة من اليأس، صار عنده يأس. وعشان كده أنصح نفسي، ركز معايا في هذا الأمر، أنك لا تعلق نفسك بأحد من العالمين. خدها كده قاعدة كده، والله لو أبوك ولا أمك ولا أي حد. ليه؟ قال لك لأن أنت ممكن تكون بمشاعرك وبهمومك ومشاكلك في وادي، ومن معك في واد آخر أصلا، واخد بالك؟ وممكن تكون أنت من الإنسان الكتوم، لا تريد أن تجعل غيرك يعيش ما تعيش فيه من كدر وأحزان ومشاكل. فعلق قلبك دائما بالله عز وجل. شوف يعقوب عليه السلام لما قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون. هي دي العلاقة اللي بين العبد وربه تبارك وتعالى. ساعة ما تحل به قارعة يجري لربنا سبحانه وتعالى، ففروا إلى الله. يقف يتوضأ ويصلي ركعتين ويشكي حاله للملك سبحانه وتعالى الذي بيده كل شيء، يقدر يحل لك أي حاجة. لذلك دايما حالك مع ربنا إما أنك تكون ذاكرا لله عز وجل، وإما أن تكون مستغفرا، وإما أنك في وقت الصلاة في صلاة، وإما أنك في مع أهل القرآن. المهم يكون حالك دائما، بارك الله فيك، خلاص، المهم يكون حالك دائما في هذا الإطار. خرجت بقى من هذا الإطار، خلاص انت بتشوف بقى الأفلام والرعب والأكشن والقتل وبتسمع عن الحوادث، أول ما تجيلك مشكلة تفكر في إيه؟ سأنتحر، سأقتل نفسي. هل تعلم ما هو جزاء من يقتل نفسه؟ ودي مشكلة أخرى. حتى الناس اللي هم الفسقة والفجرة في المسلسلات والأفلام، اوعى تنتحر، المنتحر كافر، اوعى تفعل كذا. طب دول مالهم ومال الدين؟ لما يتكلمون في دين الله بجهل؟ طبعا لا نقول هذا عشان نسهل الموضوع للمنتحر، لا، المنتحر ليس كافر، دي مسألة تانية. لكن تعال الأول شوف عقوبة المنتحر، عقوبته قد إيه.
في كذا حديث، ولنأخذ مثلا حديث سهل بن سعد الساعدي الذي رواه أحمد والبخاري ومسلم، إن سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام كان مع أصحابه في غزوة يعني. المهم فواحد قاعد كده قال كان معنا واحد بيقاتل لم يجزئ أحد مثله. قال النبي عليه الصلاة والسلام هو من أهل النار. طب ازاي ده يا عم؟ ده كان في المعركة عمال يموت في الناس ويقاتل في سبيل الله، كيف النبي يحكم عليهم انهم اهل النار؟ فقال صاحبه كنت معه اذا اسرعت واذا وقفت حتى اذا اصيب في ذراعه. المهم بعد ما الدم يثخب منه ولم يرقى هذا الدم، أمسك بالسيف ووضعه بين ثدييه واتكأ عليه فقتل نفسه. فقال الرجل للنبي أشهد إنك لرسول الله. ما هو النبي حكم عليه إنه من أهل النار ليه؟ لأنه بادر بنفسه، زي حديث أبي هريرة. قال النبي عليه الصلاة والسلام كان في من قبلكم رجل أصيب فقتل نفسه، فقال الله تبارك وتعالى بادرني عبدي بنفسه حرمت عليه الجنة. واحد عجل بقتل نفسه، ده عذابه مشكلته كبيرة جدا جدا، لأن نفسك أصلا مش ملكك، نفسك مش ملكك. وربنا قال لك قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. انت علشان تصلح نفسك ويحركها قال الله وقال رسول الله، يجب أن لا تبتعد عن الوحي قرآن وسنة بفهم سلف الأمة. وأيضا كما في حديث أبي هريرة وهو في الصحيحين أيضا وعند أحمد أن النبي عليه الصلاة والسلام قال من تردى من على جبل فمات فهو يتردى على جبل في النار خالدا مخلدا فيها أبدا. ركز معي في هذا الحديث لأن حديث يرعب فعلا. قال ومن تحث سما فسمه في يده يتحساه في النار خالدا مخلدا فيها أبدا. ومن وجأ نفسه بحديدة فحديدته في يده يجأ بها نفسه في النار خالدا مخلدا فيها أبدا. سلم يا رب سلم. كلمة خالدا مخلدا فيها أبدا دي تخلي اللي يفكر ينتحر يراجع نفسه 1000 مرة. ليه؟ لأن أنت مشكلتك مش مع حد، خلاص مشكلتك بقت مع مين؟ مع ربنا سبحانه وتعالى. وده كلام سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام. قال لك طيب ما أنت كلمة خالدا مخلدا فيها أبدا هذه لا تذكر إلا لأصحاب النار، خلاص، وعفوا للكافرين. وبما أنها تذكر فقط للكافرين إذا من قتل نفسه أصبح كافرا. قال لك لا. ليه؟ قال لك لأن هذا المعنى في كلام سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام فيه وعيد وإعلام لهذا المنتحر أن ما ينتظرك من عذاب فهو أشد العذاب. هذه مسألة. المسألة الثانية أن الذي يبادر بنفسه قد استعجل هذا الأمر وقد خالف أمر الله في حفظ نفسه، فهو أيضا ينتظره هذا العذاب الشديد. قال لك طب لماذا ليس كافرا؟ ليه مش كافر يعني؟ قال لك لأن ربنا سبحانه وتعالى قال في القرآن قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. قال لك فطبعا القتل دوت ذنب وليس كفرا، خلاص. وكما في قوله تعالى إن الله لا يغفر أن يشرك به
ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. فطبعا قتل النفس دون الشرك دي مسألة، حتى لا يظن أحد يقول لك كده الشيخ عايز خلاص الميت ده المنتحر مش كافر إذن ينتحر. لا، ما أنت العذاب اللي مستنيك كما في حديث أبو هريرة، سواء بالسم أو من فوق جبل أو من بسكينة، يعذب بنفس العذاب في النار خالدا مخلدا فيها أبدا. لذلك يا جماعة الخير، هذا الإنسان الذي وصل إلى هذه الدرجة من اليأس والقنوط والعزلة وسوء الظن وانقطاع الأمل، ده مشكلته برضو مع المجتمع. انت بعض الناس في الأسر يفاجأ ان بنته انتحرت، ابنه انتحر، زوج. ليه؟ انت مش عايش معاه؟ ألم ترى عنده بعض المشاكل فتعينه عليها؟ وتكلمنا عن هذا في صلة الأرحام. الإنسان أو مثلا زي البنت اللي من كام شهر انتحرت لأنهم تكلموا في عرضها وكل الدنيا كانت ضدها. ماذا تفعل هذه الفتاة؟ قتلت نفسها، لم تتحمل أن يتكلم في عرضها. عشان كده المنتحر كما ذكرنا أنه خلاص يأس من الناس. أما إذا تعلق بالله الواحد القهار العزيز الحكيم الجبار سبحانه وتعالى فلا يفكر في هذا. ولعلكم تذكرون حديث عائشة رضي الله عنها لما تكلم في عرضها رضي الله عنها وذهبت إلى بيت أبيها وظلت تبكي أياما وليال على ما أصابها في عرضها، وسكوت سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام لأنه ينتظر الوحي مش بمزاجه ولا بهواه يتكلم في أي حاجة. كانت عائشة سينفلق كبدها من الحزن، وهو الحر كده كما قال المتنبي: كفى بك داء أن ترى الموت شافية وحسب المنايا أن يكن أمانية، تمنيتها لما تمنيت أن ترى صديقا فأعيا أو عدوا مداجية. الإنسان ممكن يتمنى الموت أن يصاب في عرضه أو في كرامته أو في أعز ما يملك. فأنت اليوم لو عندك أي حالة في أسرتك أو تعرف أي إنسان منطوي، ونحن والله شهدنا هذا في كل مكان، وعاتبنا أنفسنا أننا رأينا بعض الناس كان عندهم مشاكل انشغلنا عنهم أسبوع والتاني قال لك انتحر، قتل نفسه من هنا ومن هناك وهذا أنت برضه مش ملاحق، هتعمل إيه؟ لذلك المنتحر وصل لدرجة اليأس. فأنا أنصح نفسي وإياكم إذا أردت أن تكون مذكرا لغيرك، إذا أردت أن تذكر أيضا نفسك إذا جاءك أي يأس أو مشكلة أو أي أمر، علق قلبك بالله تبارك وتعالى، يزيدك إيمانا ويزيدك ثباتا ويزيدك صبرا على الابتلاء. مشكلة الدنيا دي يا جماعة أسهل ما تكون في مقابل دقيقة في النار. قال سبحانه وتعالى: إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدري ما حسابيه هلك عني سلطانيه. قال سبحانه وتعالى: خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه. اسمع عن النار: ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين. عارف إيه هو الغسلين؟ عصارة أهل النار، ده طعامه. سورة الغاشية: هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى إيه؟ تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن
ولا يغني من جوع. عارف ايه هو الضريع؟ نوع من الشوك ياكله الانسان يقطع امعاءه ومصارينه من جوه. تخيل موضوع النار يا جماعه. صرنا، انا اسف جدا سامحوني، يحضرون الدروس والخطب الناس حاضره مش مركزه في الموضوع. يقرأ القرآن خلص السورة، يتعلم القرآن احفظ جزئين و10. لا، تدبر كلام ربنا وكلام سيدنا النبي، ده هينفعك اقسم بالله في اي وقت ابتلاء او في اي قارعة او في اي مصيبة. لان انت لما هتموت والله ما حد هينفعك، لا في القبر ولا يوم القيامة. قال سبحانه وتعالى: يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه. طب لو ما قضاش: ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا الله طمأنينة وسكينة إلا المصلين. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. فالذي يفكر أن يقتل نفسه أو ينتحر أو سمع بغيره يقف مع هذه الآيات، يقف مع هذا الوعيد الذي ذكره نبينا صلى الله عليه وآله وسلم، ويصبر على حر الدنيا. ليه؟ قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون. موضوع النار يا جماعة مختلف تماما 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 تماما. انت لا تستطيع ان تتخيل معنى النار ده. احنا مش مستحملين الحر اللي في الشوارع، وتبحث عن تكييف، وتبحث عن غرفة فيها ظل، وتبحث عن مروحة، وتبحث عن حائط، وتبحث عن كذا وكذا. فما بالك بالنار؟ فما بالك بالنار؟ أسأل الله تعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يقينا حر جهنم. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم قنا عذاب النار. اللهم قنا عذاب النار. اللهم ردنا إليك مردا جميلا. اللهم ردنا إليك مردا جميلا. اللهم ارحم أمواتنا وأموات